هل مشروع تربية الأغنام مربح في ظل ارتفاع الأسعار وغلاء الأعلاف؟ وكام راس أقدر أبدأ بها المشروع؟ ولو أنا هعتمد على تربية الأغنام، كام راس من الغنم أقدر إن أنا أفتح بيها البيت بتاعي؟ دي اللي هنعرفه في فيديو النهاردة في مشروع دراسة جدوى تربية وتسمين الأغنام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعزائي مشاهدي ومتابعي قناة أهل الريف المصري في كل مكان، فيديو جديد هنتكلم فيه عن تربية الأغنام ودراسة جدوى حديثة. احنا النهاردة في شهر 12، وزي ما انتم شايفين الأسعار في الأسواق عاملة ازاي، والناس بتسأل هل ان انا اقدر اربي غنم او ان انا اقدر اربي خرفان للتسمين. احنا هنتكلم النهارده عن الغنم الوالده الاول. طبعا انت لو عاوز تبدا مشروع تربيه الاغنام هيلزمك حاجتين: مكان يبات فيه الغنم، وارض تزرعها برسيم وذره او ذراوي. طيب، ابدا بكم راس؟ لو عندك خبره ابدا ان شاء الله تبدا ب100 راس. لو ما عندكش خبره ابدا ب5 كفايه. طب ابدا بعشر ولا والد ولا تحت العشر؟ برضو ده هيتوقف على الفلوس اللي معاك. لو معاك فلوس ابدا بوالد، تشتري نعجه والده، واشتري اللي بتولد مجاوز، ونعجه تكون خشنه ونظيفه ووالده مره واتنين مفيش مشكله. اشتريها، اشتري لك 5 نعجات، 4 نعجات، 10 نعجات على قد الفلوس اللي معاك. طيب لو معكش فلوس تشتري غنم والدة، يبقى ابدأ بالغنم العشر، ويكون برضو من مصدر موثوق منه. لو ما معيش فلوس ان انا اشتري غنم عشاير، اشتري غنم تكون تحت العشر. وقلت لحضرتك ان انت لو ما عندكش خبرة ما تبدأش باكتر من 5 وتجيب لهم كبش معاهم. طيب، احتاج ارض قد ايه؟ ال20 نعجة يا جماعة لهم فدان برسيم زي اللي قدام حضرتك دي، هيأكلهم وهيبسطهم وهتعمل منه كمان دريس. طيب الفدان في السنة بيتأجر بكام؟ يعني متوسط 25,000 جنيه. الفدان بيتأجر في السنة، في مناطق بيبقى فيها ب30 وفي مناطق فيها ب20، فاحنا بناخد المتوسط ان الفدان ب25,000 جنيه. طب لما يبقى عندي فدان أرض سمرة ب25,000 جنيه وعندي 20 نعجة، هل هيكسبوا؟ أنا هقول لحضرتك هتكسب منهم إزاي. أولا، الفدان ب25,000 جنيه أرض سمرة، وهصرف عليه كمان 10,000 جنيه تقاوي وري وكمان حارس، فهيبقى حوالي 35,000 جنيه. هزرعه برسيم وهزرعه ضراوية، هأكل منه البرسيم 5 توشاش أو 5 حشات زي ما بتسميه عندكم، وفي نهاية الحش بربي الوش الأخراني أو الحشة الأخرانية بربيها وبدرسها وببيعه برسيم اصفر. الفدان بيجيب قد ايه متوسط؟ بيجيب اردبين، يعني ممكن يجيب ازيد بكتير، يعني ممكن يوصل ل3 أردب ونص في الفدان، وممكن يبقى اقل حاجه اردبين. فاحنا هناخد المتوسط ان هم اردبين. الاردب السنه دي بيتباع ب10,000 جنيه او ب11,000 جنيه، وصل في بعض الاحيان. يعني هيجيب لي ب20,000 جنيه برسيم اصفر اخر السنه، وانا مأجره كله ب25,000 جنيه. يعني جبت ايجاره من اخر وش، وبأكل طول السنه ببلاش. وهزرعه ضراوية زي اللي قدام حضرتك دي، هتكفي ال20 نعجة طول السنة وهيفيد منها كمان. يبقى عملية الأكل محلولة، يعتبر إن أنا بأكل غنمي بمصاريف زهيدة جدا. لأن لما أبيع 20,000 جنيه برسيم أصفر من فدان أنا مأجره ب25,000، يعني الفدان وقف عليا ب5,000 طول السنة، وكمان زرعته ضراوية وصرفت عليه 10,000 جنيه تقاوي وحاجات من زي دي. فالنعجة لما تيجي تحسبها هتلاقيها بتاكل في اليوم، يعني لما يكون فاضل 15,000 جنيه على 20 نعجة، النعجة بتاكل في السنة ب700 جنيه. دي الحقيقة اللي احنا شغالين بيها يا جماعة، ومفيش مزايدات ومفيش تغفيل. يعني أنا مش بقول الكلام ده اعتباطا، لا. الفدان ب25,000 جنيه سنة، بنبيع منه 3 أردب برسيم ب30,000 جنيه في السنة بعد ما نأكل غنمنا، وكمان بنزرعه ضراوية.
فهو يعتبر علينا واقف بفلوس زهيدة. طيب النعجة دي في السنة بقى، لو أنا جايب والد هيبقى معايا المواليد بتاعتهم، وهتولد لي كمان في السنة دي كمان مواليد، فالنعجة هنحسب متوسط كده إنها في السنة هتولد لي مرتين. وإحنا قلنا إزاي تولد النعجة مرتين في السنة؟ مرة هتولد زوجي ومرة هتولد فردي. يعني هيبقى معايا من كل نعجة 3 في 20 ب60 مولود في السنة، أو في ال14 شهر، خلينا في ال14 شهر أفضل. 60 مولود، مرة ولدت فردي ومرة ولدت زوجي. 60 مولود دول في المتوسط هنقول إن أنا هسيب خرفان ومواليد لحد 6 شهور، وهسيب حاجات تانية 3 شهور، فهناخد متوسط إن أنا هبيعهم كلهم على عمر 3 شهور. ال60 في 3 ب180,000 جنيه. أنا صرفت عليهم أكل قد إيه؟ ال20 نعجة صرفت عليهم 35,000 جنيه، وصرفت عليهم راجل واقف يحش ويردم تحتهم ويسرح بيهم، هياخد له وليكن 5,000 جنيه في الشهر. أنا مشروع أنا بس، أنا هحسب لنفسي أجر 5,000 جنيه في الشهر. يبقى مثلا 5 في 12 شهر ب60، أو في 14 شهر ب70,000 جنيه، و35,000 إيجار أرض وزرع، يعني 5 و105، وهم جايبين 180,000. يعني أنا كسبت كمان بعد المصاريف دي، وبعد ما طلعت لي شهرية، وبعد الإيجار بتاع الأرض، وبعد كل شيء، معايا حوالي 75,000 جنيه مكسب صافي. مكسب صافي. ده انت لو ربنا كرمك والنعجة ولدت 3 في المرتين، او صبرت على المواليد وما بعتش الا عمر 6 شهور، فدي هتبقى مكسب كبير جدا. وكمان لو ربيت منهم كباش طلوقة او غنم، هتبقى انت استثمرت استثمار كبير جدا. فالناس اللي عاوزة تشتغل في المشروع ابدأ، واستعين بالله ولا تعجز، واعلم ان الله سبحانه وتعالى هو الرزاق ذو القوة المتين. انا بقول لك على الواقع وما بنضرش حد، يعني احنا بنقول لك على الناس اللي شغالة في الواقع بتعمل ايه بالظبط. ده غير ان انت بقى ممكن لو زودت الغنم بتاعتك وظهر جنب منك مثلا ارض فاضية، مثلا مكان غلة، وارض فاضية مكان برسيم بنرعى فيها ببلاش، وجنينة فيها حشائش وحاجات كتير قوي، يعني الغنم غنيمة ومكسبها خرافية حتى مع غلاء الأسعار. لأن النهاردة أنا بشتري وببيع بالغالي، فما فيش أي مشكلة بالنسبة للناس اللي بتربي. أنا في نهاية الفيديو بشكركم، ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مننا كل جديد. كمان ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديوهات عشان الفيديوهات بتاعتنا تنتشر والناس كلها تستفيد. هنعمل لكم دراسة جدوى للناس اللي بتربي على الأسطح، وازاي يوفروا أكل يكون سعره كويس. جزاكم الله عنا خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.